اقول لك يوسف. آه. شعندك قاعد لحد الان؟ الساعة 1 بالليل، المفروض هسه انت نايم. لا، انا اتعب. شو تسوي؟ اتعب. البارحة ب8 انتظرت النت عدتك. اها، انتظرت النت ب8. بحاي بنية تقتل بال game. ها، عمي. شو تسوي لها؟ ابو نيو. مو تدري ابو احمد عمك. كلي كلي باوع. جبت طلقة. ليش؟ بالأم. اطلع. لا حد يعزز اللي بعدك. يوسف. ها. شنو امنيتك بالحياة؟ ما اطلي عندي ولد، ما ادري شنو احتاج. خليها على الله. بس شنو؟ شنو؟ إلى الله سفرة.